السلام عليكم خوت، بخير هانين. نهار جديد، vlog جديد في بلاصة جديدة الخوت. غنمشيو نقلبوا كيف العادة على المفقودات الخوت، واللي غنلقاوها غنشاركوها معكم ونخليكم في هذا ال vlog الزوين ان شاء الله. وخبرنا عليكم رمضان هذا، نقدر نلوحو في رمضان ولا ما لحتوش في رمضان غنلوحو مورا رمضان. راكم عارفين الصيام هذا، الله يتقبل لنا جميعا. Let's go. خوت حنا دابا داخلين بينات الجبال، هانتوما بينات الجبال دابا داخلين الخوت. جبل هنا وجبل هنا. هذا واد. واد ندوزو. واش مدوزه هادي ولا لا؟ كتقلب ما هو هنا. حيد. ديال الصيد، ديال هذوك القلم. لا ديال الصيد ديال مولاه. خوت حنا صايمين وطلعنا للقمه. راه الطريق اخوت فين هي؟ بقيرات بقيرات، مازال غنطلعو الخوت. انا قصده خوت هي المغارة، شي واحد ديكور. باردة. باردة زوينة. بسم الله. بحال اللي كاين الضوء. يا صاحبي كربو هادشي زبالة. ما شفت هاد الحال طلعت ليه ولا طلعت لي ديك الخطرة. فيها سكن هاجي. يكون كان ساكن فيها شي بوهالي مروان. سير. لا مراه. راه مسكين. لا غير قال داخل. شنو كتب في السقف؟ خوت حنا غندخلو دابا لواحد التقيبه كاينه هنا، غندخلو نطلعو نضربو فيها واحد الطليله. معلم ترى غارقة هادي. ياك؟ ميتة غارقة. ندخل لعندي. نتوما الخضرة غارقة لداخل. وياه سارحة، ولكن كتضيق وانا ما باغيش. لا لا كرفسو. داخله من الجهة الثانية. وحنا ما غندخلوش. ندخلوش لتما الخوت، حنا غير ضربنا الله وصافي. بحال هاد ال couleur كيبان لكم في الحجر، راه واحد جاي لهيه هنا، هذاك الماء كيهبط من تمايا. المهم خوت شعلنا l'Xterra Pro ديالنا، يلا بدينا. هاي هاي ضرب عليها دابا سفيان، هزا نشوفو شنو هي هادي، اين عمله. ها انتم الخوت شرين فرانك، شرينا فرانكا فرانكا فرانكا. ها على بركة الله. خوت فين واقف هنا؟ شوف شوف شو الهبطة، شوف نتوما ما غتبانش ليكم نتومايا، ولكن راه العلاوات الخوت. المهم اول عمله الخوت، وري في هاد البلايص هادي. نتوما الخوت واحد 2 ريال دابا، ها هي 2 ريال كانت غطيح اصاحبي. يلا سير، الا مشات طاحت لك هنا وصلنا هادشي. نمشيو نكملو طريقنا من هنا. شوف واحد الحجرة شو كي واقفة هنا، هاي سبحان الله. غنكملو الخوت، منطقة صخريه هادي. نديرو الشطابه بعدا هي الاولى نشوف. هاي شوفوا هاد الاخوان، الخوت اش كاين. هادي كبيرة قد شنو. هنا وسط، حبس جر لهنا وحبس. في هاد الجهة تعال من الفوق، من الفوق. هاي شنو هي؟ شنو هي؟ شنو هي؟ نبلة. نبلة يمكن، نبلة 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 أنا نبلة والله حتى نبلة نبلة. خوت ورقة والله حتى نبلة. نبلة ديال الحجر. شوف لا لا ماشي ديال الحجر، لا لا نحاس اصاحبي، بحال النحاس. شوف ها نبلة نبلة. هاي عندها الحريف من هنا وحريف من هنا، تشوف والو. عرفتي علاش كتقابل؟ اش كيحزموه مع العود. سير يا جود. تسلق الجبال يا معلم، تسلق الجبال. وشنو خوت طلعنا حنا الفوق. عندك شال خوت. لقينا واحد، لقينا 20 فرانك، لقينا 2 ريال. دابا نهبطوا الخوت لتحت دابا. واحد ال flèche، لقينا واحد ال flèche سهم، ونهبطوا لتحت ونقلبوا. هبطنا الخوت، هبطنا اللوطه، هبطنا الخوت اللوطه، الارض مسطحة هي. نهبطوا لتحت نقدروا نشوفوا هنايا جنب الواد ولا في ديك التصيصه ليه، نمشيو نقلبوا فيها حتى هي. كما شفتوا هبطنا لتحت الخوت، كنقلبوا عاوتاني نلقاو شي حاجة لتحت. الساعة لقينا غير المخلفات، فيتشات و les canettes، فاضطرينا اننا نحبسوا ونرجعوا في حالاتنا. هادشي اللي كان من غير دوك العملات الخوت اللي لقينا، العملة ديال 20 فرانك وجوج ريال وواحد السهم كاينه قديمة الخوت. وبهكا يكون سال ال vlog ديالنا، نشوفكم في vlog جديد ان شاء الله. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم.